بنتكلم على الموضوع كريتيكال جدا، موضوع خطر جدا، موضوع خطير بجد. بين الشخير وحدوث تلف في الشرايين السباتيه. عيان الشخير ده عيان كل الانف والاذن. انا ببقى عارف ان العيان ده هيخش يقول لي انا عندي مشكله شخير وعندي مشكله توقف النفس، ارتفاع في ضغط الدم ومشاكل في القلب. فترات تغير الفصول دي فترات كارثيه. بينام ومش قادر يتنفس. اهلا بيك في عالم الجيوب الانفيه. الدكتور هشام إبراهيم، دكتوراه واستشاري الأنف والأذن والحنجرة، دكتوراه واستشاري العلاج بالليزر جامعة القاهرة، زمالة الجمعية العالمية للشخير وأمراض النوم، زمالة الجمعية الأوروبية للشخير وأمراض النوم، أستاذ زائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم. اهلا بكم. الكليب اللي انتوا شفتوه ده زوجته هي اللي عامله له، للراجل ده مراته هي اللي عامله له الكليب ده، تخيلوا. والملفت للنظر في الكليب ده بقى للمحترفين انه نايم في حتت كتيره غريبه، يعني نايم في العربيه، وطبعا فاتح شباك العربيه ونايم في اوضاع غريبه. مره هو سايق يعني ركن بالعربيه وهي بتشتري حاجات، رجعت لقيته نايم، او وهو قاعد مع حد في الناحيه اليمين فالصبح وبالليل، نايم في اوقات كتيره. فالشخير عرض لحاله مرضيه معاه اشياء كتيره خطيره جدا، صعوبه التنفس، ضغط اللي بيرتفع. في رابط وثيق جدا بين الشخير وحدوثه نتيجه انسداد مجرى الهواء او ضيقه يعني، وبين ارتفاع ضغط الدم وتحسن حاله ضغط الدم. مش هنقول شفائه التام، لكن في حالات بتقترب تقريبا من انها خلاص. طبعا في عوامل تانية لضغط الدم لو موجوده، لكن اللي بنسمع بقى ان ضغط دمه 180 190 وعلى 120 او 110 اللي هو السفير، لما بيتحسن مع الدواء بيقل جدا درجه ضغط الدم وبيرجع تاني يبقى كنترولابل، يبقى متحكم فيه. النهارده حوار مثير للغايه وممتع للغايه، لانه دايما الحالات اللي بتتكلم في الموضوع ده بيبقى حوارها في كثير من المعاناة. احنا شفناها في صورة كليب شبه كوميدي، لكن الواقع بيبقى مش كوميدي، الواقع بيبقى مؤلم ومزعج. ضيفي العزيز الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، طبعا استشاري ودكتوراه الانف والاذن والحنجره، ودكتوراه واستشاري العلاج بالليزر من جامعه القاهره، وزماله الجمعيه العالميه للشخير وامراض النوم، وزماله الجمعيه الاوروبيه للشخير وامراض النوم، واستاذ الاستاذ زائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم، الاسم الكبير. اهلا بيك يا دكتور هشام بيه. اهلا يا دكتور ايمن على المقدمه. شفت الفيديو الغريب ده؟ جميل. طبعا طبعا، هو ده الشخير. ست عامله الجزء. ده الغريب بقى ان كل المرضى اللي بيجوا لي سواء رجاله او ستات، كل واحد يا اما جاي مسجل لمراته يا اما هي جايه مسجله ليه. وعلى فكره كان بيجوا الاول محرجين مكسوفين، النهارده هي بتيجي هو بيجي وهم ودي حاجه جميله جدا عجباني دلوقتي، جايين وطالبين ان هم يتعالجوا الاثنين كانهم يعني تيم واحد وفريق واحد، وجايين متفقين انهم عايزين يتعالجوا. الشخير حاله مرضيه الانسان ما بيشتكيش منها نفسه، يعني هو ما بيجي. لو واحد عايش لوحده او بينام لوحده ممكن ما يطلبش، يعني لو ما حدش في البيت عنده ما فيش مشكله. لكن هو بيبدا القصه لما يطلع رحله، لما يتجوز، لما يقعد حد جنبه، هيبدا هنا تنقلب المشكله الى عرض حقيقي. يبدا يقول لك انا جاي لك بقى، انا عندي مشكله شخير، صح كده؟ ده كلام مظبوط. لكن في شق مهم جدا ان في اول موضوع الشخير ان الواحد بيطلع صوت، وهذا الصوت ما بيضايقوش لكن بيضايق اللي جنبه. وهو كتير جدا يجي يقولوا لي مثلا الحقيقه يعني انا مش جاي عشان انا متضايق، انا الصوت بيطلع مني بالليل، برجع طول الليل بشخر، بصحى الصبح عندي مشاكل بس مش فارقه معايا، لكن المشكله
في اللي نايم جنبه او المجموعه اللي مصاحبه ليه، بتبقى عامله له مشكله كبيره جدا. لكن المشكله الاهم من كده ان هذا الشخير متغير، دايناميك، متحرك. يعني النهارده بيطلع صوت، بكره هيطلع صوت بخنقه، وهكذا. فيعني ما اقول، اللي انا عايز اوصله ان اقول ان عيان الشخير النهارده اللي بيطلع صوت بس، بكره مش هيطلع صوت بس، هيطلع صوت ويبقى مخنوق ويبتدي هو نفسه يشتكي. اسمحوا لي نرحب ب طبعا ضيف معانا النهارده الاستاذ رياض احمد. الاستاذ رياض احمد هو مصري بيعمل في دوله الكويت الشقيقه، وعمل عمليه خاصه بالشخير، وهيحكي لنا قصص مثيره. اهلا بيك يا استاذ رياض. على خير يا دكتور ايمن. الحمد لله على السلامه. الله يسلمك يا دكتور. انت من الصعيد؟ من جنة. من هنا. أيوة. احسن ناس. الله يخليك يا دكتور. الصعيد دول حاجه عظيمه جدا جدا. الله يخليك يا دكتور. انا عايز ابدا الاول مع الدكتور هشام، بس يعني فيما يتعلق بحاله رياض، لان النهارده حاله، احنا بنتكلم النهارده ابلايد كلينيكال، يعني بنشرح الشخير على حاله. فايه قصه الحاله بتاعت الاستاذ رياض؟ الاستاذ رياض جالي الحقيقه من الكويت، قال لي انا جاي لك وعندي مشكله شخير، مش ليا بس، للي حواليا. انتوا بتتفرجوا علينا في الكويت؟ انا بتفرج في كل الدنيا. الله يخليك. والله الله يخليك. والله يا دكتور ايمن. قوي من يعني احنا موجودين في الكويت. موجود يا باشا في كل الدنيا. شعبيه؟ لا ليك شعبيه كتير. احلى تحيه للشعب الكويتي العظيم. والله شعوب الخليج كلها. فطبعا جالي وقال لي انا المشكله مش بس عندي، المشكله مش بس في الشخير، المشكله في اللي حواليا، المشكله في الناس اللي بيناموا معايا في الاوضه بطفشهم. ما هي دي مشكله. هي مشكله للمدينه الجامعيه، مشكله السكن بتاع المجمع. فعامله له مشكله. مش بس كده، لما بيسافر احكي لهم بقى. لما انا بتسافر دكتور يعني من حوالي 2 3 كده حسيت بالخنقه بالليل الاول. واخد بال حضرتك؟ فرحت عملت سليب تيست، واخد بال حضرتك؟ طلع عندي النوم. طلع عندي بيقطع النفس 25 مره في الليل. هذه كانت المشكله، ان النفس بيقطع مع الشخير، مش الشخير وبس، الشخير لوحده اعتقد مفيش مشكله، بس هي قطعه النفس هي المشكله. يعني معلش قبل ما انت رحت تعمل اختبار نوم. بناء على ايه اللي حركك؟ تروح اللي حركني ان الناس اللي في السكن اشتكت من الشخير بتاع الصوت العالي. ده اول حاجه حركت. دي اول حاجه. في حاجه ثانيه؟ وعندي المدام كانت بتقول لي بالليل نفسك بيقطع وبيرجع تاني، بيقطع ويرجع تاني. بتتخض بالليل طبعا، المدام انت نايم جنبها بتتخض عليك. فده اللي خلاني ان انا لازم افحص نفسي. لما فحصت وطلع كده، شفت الدكتور هشام في البرنامج بصراحه يعني، بدون مجاملات ولا بدون حاجه، وشفت مع حضرتك في برنامج الناس الحلوه، وبعد كده ابتديت اتابع الدكتور هشام واقرا وحاجات. فقلت لا، الموضوع بقى لان الموضوع بعد كده هيدخل في حاجات انا في غنى عنها. احكي لي بقى ايه المعاناه الثانيه؟ يعني هل بس الشخير وشكوى الناس في السكن ولا ايه تاني؟ في معاناه يا دكتور. انا كنت بصحى الصبح نايم، لما اروح دوام الصبح لو مشيت بالظبط نص ساعه اي اشاره ممكن انام بالعربي في السياره، ممكن انام. المعاناه الكبيره ان انا كنت بتصل بزوجتي من الكويت لو انا عندي مشوار بالساعه، ساعه ونص، ساعتين، عشان تتكلم معايا وترغي معايا على اساس ما انامش. انت لو اتسبت لوحدك ما انا لو سبتني هنام. لا، الطرق في الخليج تنيم لا يا دكتور، هناك الحادثه كمان مميته عشان خاطر السرعات اللي بالظبط، ان انت بتمشي 120 فما فوق، مش حاسس، لان الطرق ممهده واسعه وحاجه حلوه يعني. واسعه. فبالتالي كنت عندنا دلوقتي طرق شويه ان شاء الله. ان شاء الله عندنا كام طريق دلوقتي فظاع. بس هناك الدوائر حلوه بصراحه، عندهم الدوائر حلوه. واخد بال حضرتك؟ فخلينا اتصل بالمدام من الكويت او باحد من بناتي اكلمهم على اساس ما انامش. فده خلاني ان انا انزل مصر واروح اتوجه للدكتور هشام على طول يعني. ايه الحاله بتاعته؟ الحاله طبعا لما كشفنا عليه اول ما بيجي له، عاده العيانين عندنا بيتواصلوا بالمركز قبل ما بيجوا، وببتدي اقول لهم يصوروا لي الحلق من قبل ما يجي لي، ولو عامل فحوصات يبعتها لي، وابتدي اعمل زي سيرفي بسيط كده، الوزن والطول والسن وكل الكلام ده. بيبتدي يجي لي، ببقى انا عامل تقريبا فكره مبدئيه عنه. اول ما بيجي لي بقول له تعالى لي صايم كمان لهذه الدرجه. اول ما بيجي المركز بنستكمل بقيه الفحوصات والكشف، نبتدي نعمل له منظار على مجرى التنفس، حاجه فايبر اوبتيك، المنظار بشوف بيه مجرى التنفس كله، وبيتخذ قرار العمليه في خلال ربع ساعه من وصوله. حاله الاستاذ رياض لما شفناه الحقيقه كان عنده تضخم في اللوز بشكل غير طبيعي،
وطبعا تضخم اللوز مع كتمه ودخول وخروج الهواء بطريقه صعبه جدا، ده بيخلي سقف الحلق واللهاه وعضلات الحلق، المنطقه بتاعت الحلق كلها يبقى فيها ارتخاء شديد جدا. الارتخاء ده وانس ان هو حصل بيستمر يزيد، خلاص الفيشس سيركل او الدايره المغلقه دي ما بتقفلش. كل يوم اكتر من التاني، كل شهر اكتر من التاني، كل سنه وهكذا، يخش بقى في اختناق، يخش في مشاكل الضغط، يخش في مشاكل القلب، ويخش في مشاكل سكر، ويخش في كل ما يمكن ان تتخيله حضرتك. طبعا لما جالنا شفنا الكلام ده، قلت له انت محتاج عمليه. الحقيقه كان هو طبعا جاي، وزي ما حضرتك شايف كده هو جاي وقاري وسامع وشايف، وده عيان الحقيقه من العيانين اللي بيريحوني جدا، لان هو جاي هو لا ما شاء الله، ده عارف ربنا يخليك يا دكتور. مذاكر حالته. يعني بالظبط كده. سليب تيست. انت اقول لك حاجه طيب يا دكتور، ده اول ما دخل. انا اول ما دخلت قلت له ايه؟ قلت له انا عندي سليب ابني. قال لي نعم. قلت له انا عندي سليب ابني. سندروم على طول. بالظبط. قال لي طب اتفضل. على طول عمل لي منظار على طول. مفيش دقيقتين قال لي عمليه. قلت له طب يا دكتور. قال لي عمليه. قلت له خلاص امتى؟ قال لي تحب دلوقتي ولا بكره؟ قلت له طب سيبني اجهز نفسي، يعني مش انا جاي اكشف بس، ما هو بقولش اكيد حد بكره بس يعني على طول. ما هو قال لي نفس الكلام يعني. قلت له لا سيبني اجهز نفسي، لما ما قلتش لحد، ومفيش الا اخويا بس الصغير معايا. بس روحت وبتاع واتصلت بيه تاني وحدد لي العمليه. كان الاوبستراكشن فين؟ في اكتر من منطقه؟ لا هو اوبستراكشن في ليفل واحد، اللي هو منطقه الاوروفارynx، منطقه الحلق، لان احنا عندنا كذا اوبستراكشن موجودين من اول الانف للحلق لمنطقه الهايبوفارynx لغايه اللارynx تحت. هو يعني الى حد ما حظه كويس ان المنطقه لسه جاي لي، يعني تعتبر سنه معقول، 50 سنه ده السن الطبيعي بتاع موضوع الشخير والخنقه لغايه 80 سنه. فالمنطقه كانت منطقه الحلق، شلنا له اللوز، عملنا له تجميل في سقف الحلق واللهاه، عملنا له شد في عضلات الحلق كمان. على فكره بقول الكلام ده ببساطه، لكن هي التكنيكس بتاعت العمليه الحقيقه ادق من كده بكتير قوي. كل حاله غير الثانيه، فيها تفاصيل كل حاله غير الثانيه، وكل عضله بتتشاف اثناء العمليه تتشد قد ايه، كمل لي الوسع بقى شكله عامل ازاي. الحقيقه كان يعني من الحالات اللي طبعا الحمد لله هو قدامنا بقى له 10 ايام عامل العمليه، يقول لنا بقى اخباره بقى يعني ايه اللي حصل بعد العمليه. انا كنت بقوم الصبح مصدع الاول، دلوقتي الصداع مفيش بصراحه. دايما كان جسمي يبقى سخن، لا انا دلوقتي بنام 4 ساعات بس وبقوم فايق جدا جدا. النفس بقى مرتاح عندي، بقيت اخد نفس. لسه امبارح سأل الدكتور هشام انت في حاجه شلتها ورا مناخيري؟ قال لي شلتها. نورتنا حبيبي يا دكتور، نورتنا سعاده الباشا، وسعيد جدا بهذا الممتع. اهلا بيك. طبعا ضيفي العزيز الاستاذ الدكتور هشام ابراهيم، الاسم الكبير في عالم الانف والاذن والحنجره، واستشاري الانف والاذن والحنجره، واستشاري العلاج بالليزر، وطبعا زماله الجمعيه العالميه للشخير وامراض النوم، والجمعيه الاوروبيه للشخير ايضا، واستاذ الزائر بمستشفى رويال كير العالمي بالخرطوم. كان في واحده من اهم حلقاتنا على الاطلاق، وطبعا اللي نورنا النهارده الاستاذ رياض احمد، يعني الراجل المحترم الجميل ربنا يخليك يا بتاعنا دكتور النهارده، ومذاكر ما شاء الله. ده حاجه جميله قوي انه المريض يوصل لمرحله الثقافه، يبقى فاهم. ليه يا دكتور؟ ايوه، لان انا جاتني فوبيا عدم النوم، وخايف اموت، فلازم اذاكر. ده انت قلت حته مهمه قوي. فوبيا، عارف فوبيا انت يا دكتور؟ عارف طبعا عارف فوبيا. يعني لما اجي انام على السرير خايف انام، بقعد ساعتين 3 بص اقرا قران بقى واستغفر واتشهد عشان انام، لان انا هنام هموت. وصلت للمرحله دي؟ وصلت لها كده، فلازم انزل يا دكتور هشام، مفيش حاجه حل تاني. انت نورتنا حبيبي يا دكتور. شوفوا، قد تصل الخوف من الحلقه انه فوبيا من النوم، دي محتاجه دراسه لوحدها، هندرسها. خليكم مع الناس الحلقه. متى نعتبر ان هذا الشخص يعاني من ضعف جنسي؟ ده اول سؤال. والسؤال الثاني الضمني، اسباب الضعف الجنسي الاكثر شهره. احنا بنقول ان احنا الشخص ده غير قادر على بدايه او استكمال العلاقه الجنسيه بشكل مرضي ليه وللطرف الثاني او الزوجه في اكتر من 80% من مرات العلاقه الزوجيه، مع بدايات يعني ادوات الفحص او الاشعاعات الجديده او الحاجات الطبيه الحديثه، بدانا نشخص الاسباب العضويه اللي ما كانتش باينه، فرفعت نسبه الاسباب العضويه الى 50%، و50% الاسباب النفسيه.
الضعف الجنسي يبقى مشكلة كبيرة جدا إذا لم تحل، ومشكلة تنتهي وتختفي إذا ذهبنا للمتخصص وأوجدنا الحل.